السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم في قناة cuisine حفيظة. فيديو جديد ونهار جديد كله طاقة إيجابية كما العادة. نبداو la vidéo ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كما كتشوفوا اليوم العيد، العيد الكبير أو العيد الأضحى، إن شاء الله كل عام وأنتم بخير. الأمة الإسلامية جمعاء في كل بقاع العالم، عيدكم مبارك سعيد وكل عام وأنتم بخير. نتمناو غير إن شاء الله الحاج يجي باش نذبحوا إن شاء الله وندوزو معكم نهير زوين ان شاء الله يا ربي، والتقاليد وداك الشيء اللي كنديرو اللي كنوجدو هنا في هاد ال coin. راني موجده كلشي، ها نتوما راني موجده الماس، المهم اللي غادي نحتاج انايا وصافي، الباسينات، الشباكي، الخل، المهم كلشي هو هذاك. البليصه خويتها هاد البلاصة. كان عندي هنايا السداري هنايا باش غادي راكو عارفين مع كنعلق هنا كنعلقوا الحولي. ايوا صافي، هذه هي خويت هاد البلاصة هذه حتى نكملوا ان شاء الله نرد هذاك السداري هنايا. المهم هذه هي صراحة العيد ما ادراك ما العيد، الغربة وكل واحد مغرب، الله يجعل ربي يردو لبلادو ان شاء الله. الله يجعل ربي يجمعكم ان شاء الله ويجمعنا معاكم يا ربي في يوم من الايام ان شاء الله يا ربي. حقاش العيد ناقص صراحة وليداتي، العيد ناقص بزاف بزاف بزاف، ولكن الحمد لله على كل حال. الحمد لله كنت مشيت وشفتهم، الحمد لله، اللهم لك الحمد. ايوا هذا هو النهار ان شاء الله، نتمناو نهار يكون يدوز لنا مزيان ان شاء الله انا والحاج. ايوا سبحان الله بنادم كيبقى بوحدو، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايوا المهم خليكم معايا حتى تتمة الفيديو، ما تنساوناش بواحد ال like وزر اشتراك باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بغيت نشارك معكم بعض اللقطات لان درت عاوتاني نفس المشكل اللي درته العام اللي فات، حيت بزاف راني عاودت الفيديو. دركو غادي نشوف على الله ما يحيدوليش عاود يديروا لي copyright، حيت بزاف ديال اللقطات صراحة فيديو كان رائع وزوين. معليش المهم هنا الحاج دار الكبده تشوا، ومهم قلت له سير دوش على ما المهم انا غادي نشويها له هكذا وهو غادي يقطعها ان شاء الله باش نمشي نكمل انا على المهام ديالي، ناكلو نجلسو ناكلو ونكمل على المهام ديالي. صافي بغيت نشارك معكم غير بعض اللقطات وصافي، خفيف ظريف. وكنطلبوني بعض الاخوات باش نصاوب معاهم البكبوكه. المهم هنايا عمرت اتاي، درت واحد البريريت ديال اتاي مشحر بالنعناع الى لا، وهنايا شوينا الكبده وبدينا كناكلو انا والحاج، تبارك الله جات الكبده زوينة. وصافي فاش كملنا درت انا داك الفاخر اللي بقى كما قلت لكم، داك الفلفل اللي كنت شريت في الليلة، في النهار، في داك الليلة اللي شاركت معكم التحضيرات ديال العيد، قلت لكم غادي نشويه نهار العيد فوق الفاخر. هو جا رائع تبارك الله، كيجي زوين فوق الفاخر. المهم وجيت باش نصاوب، غادي نصاوب البكبوكه ديالي. كنت déjà حضرت لها هاد الحشوه هادي في الليل، يعني فيها الحمص مفسخ وفيها الروز، العطريه، المعدنوس، درتو حتى الصباح المعدنوس صراحة لان كان عندي في congélateur مقطع. المهم هنايا عندي هنايا الريال، الكرشه، شوية ديال الكرشه، المصارن، كل شيء قطعته رقيق رقيق رقيق، وغادي نديرو في هاد الجبانيه هادي الكبيرة او هاد السوبيره هادي الكبيرة باش غادي يعني يصلح لي باش نخلط فيها الحشوه ديالي. المهم هذا ما كان. وانا الصراحة طيبت غير شوية ديال الدواره لان الحاج ما كياكلش يعني بزاف les abats، راه غير هاد النهار غير حشم وكلا معايا يعني باش ونسني وصافي والله لا. ولكن قلت له شرب الدواء ديالك ويشرب دواء الماس، وراني حاضيه معاه تبارك الله باش ما يمرضش وصافي، هادشي اللي كاين. المهم انايا درت معكم غير بعض اللقطات، راني مغطيه كما لاحظتوا، درت ال flou في هاد الريه هادي، عاوتاني خفت لا يشدوني عاود copyright. المهم الفيديو هاد النهار عاوتاني تعاود جوج مرات، هذه المرة الثانية وعلى الله دابا يدوز ان شاء الله. المهم بغيت نشارك معكم هاد اللقطات ديال العيد باش الناس الجالية عاود اللي في الخارج كيبغيو هاد الاجواء هادي وكيبغيو هاد. يعني هاد التحضيرات هادو تاع العيد وهاد التماره ديال العيد، صراحة تماره بزاف بزاف، والله انا عييت مع يدي بوحدي، والله الا عييت. المهم هنايا كنخلط البكبوكه ديالي بعد ما قطعت المصاران، قطعت فيها الريه، قطعت عاوتاني ديك الكرشه، قطعت انا درت فيها حتى القلب، قطعته رقيق حتى هو. انا كنديرو في الدوباره، ما كنشويش صراحة، كيجي قاصح في الشوا. ودرت هذاك يا ربي عليه الطيحان حتى هو درتو كيجي زوين. المهم هاد الشكيرات ديالي او الوسيدات البكبوكه ديالي. المهم حاولوا البنات ما تعمروهاش بزاف، لان الروز كينتفخ وتطرطق لكم يعني في الطنجره، اللهم ما تكثروش من الاول. صافي وكنخيطهم وكنحطهم جانبا. واللي درت انا طيبت غير وحده صراحة، ودرت انايا شوية ديال الدواره. انا العام اللي فات شاركت معكم الدواره زعما اللي طيبت، والطريقة ديالي زعما زوين وما كتبقاش ديك الزفوره في الدار نهائية نتاع الدواره، بحال اللي كاع ما كاينش يعني ديك الزفوره ديال الدواره كما كتعرفوا. انا كنقليها مزيان مزيان غير في داك الماء ديالها كنقليها، كندير لها لا زيت لا حتى شي حاجة حتى كتقلى مزيان، وكتطلق ديك العصاره ديالها، وكنصفيها ونولي نردها في كوكوط وندير عليها الزيت البلدية. كندير واحد البصيله صغيرة محكوكه والثومه بزايد، راكم عارفين الدواره كتبقى الثومه. صافي وكنشحرها مزيان مزيان مزيان. وهذا الشيء ما كان انا ما كثرتش، راكم تشوفوا درت غير شوية، والله الا هكاك الحق كلينا وشاطت عاد منها عاد، الحمد لله. اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال يا ربي. المهم كنحك هنايا الثومه باش نزيدها على الدواره. صافي هادشي اللي كاين. وكندير العطريه ديالي وكنقليها مزيان مزيان. العطريه كندير ليه بزار، فلفله حمراء، شوية د الملحة، ما تكثروش الملحة، قزبر يابس مطحون، سكينجبير والكمون. ديروا غير شوية البنات باش ما تجيكمش مرة، يعني كطلق ديك المروره الكمون الا كثرتو. صافي وكنديرها تقلى حتى هي مزيان مزيان مع هاد البكبوكه حتى هي. وكنتقبها هكا بالموس، كنتقبها بالموس هكذا باش ما تطرطقش. وصافي هادشي اللي كاين. ويخرج حتى ديك العصاره ديال الاخر كتخرج برا. صافي هنا درت هاد ليموجي انا هنايا، لحقاش كنت لابسه demi-manche ونسيت راسي البنات، يديا بقاو يبانو، داكشي علاش درت هاد ليموجي. ايوا المهم نتمنى تقبلوا على هاد الفيديو ديالي ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، على المتابعين ديالي اللي كيبغيوني بطبيعة الحال. وفضلا وليس امرا كنطلب منكم انكم ما تنساونيش من اللايك والدعم ديالكم والتعليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزني. وهذا الشيء اللي كاين. المهم غادي نزيد شوية ديال الحمص هنايا، وكان ندير شوية ديال الماء، درت واحد نص كاس ديال الماء ونقصت عليها وخليتها طيب على خاطرها. مشيت نكمل على البكبوكه الاخرى، خيطتها ودسيتها في congélateur، وهنا راها طابت تبارك الله. وقدمتها على هذا الشكل هذا مع السليطه ديال الفلفل اللي شويت فوق الفاخر. الصراحة درتها في ال congélateur حتى بردت مزيان، جات مزينتها هاد السلطة، جات فنه تبارك الله. وغادي نحل معكم هاد البكبوكه وتشوفوا كيفاش تجي من الداخل. صراحة كتجي بنينه بنينه، جات زوينة زوينة بزاف والله العظيم. ماشي راني كنشكر لكم راسي، وانما الناس ديال الشرق راهم كيعرفوا بلي البكبوكه كتجي بنينه بزاف. كثرت الدواره ديال العيد كتجي صراحة ما عرفتش علاش كتجي بنينه الدواره ديال العيد، خاصة في يعني كتجي بنينه بنينه بزاف. واخا كديريها في الايامات العادية ما كتجيش بحال سبحان الله الدواره ديال العيد. المهم نهاية الفيديو كنبغي نقول لكم عيد مبارك سعيد، وكل عام وانتم بخير. وقبلوا على اختكم حفيظة داكشي اللي كتقدم لكم، وكنشكركم جزيل الشكر، ودمتم في رعاية الله وحفظه. الى فيديو قادم ان شاء الله.